حبيبي، الله يقطع نصيبه يلي قطع علينا. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. عمجو، وقعت عصفورتي وين جاي تاخذها؟ حبيبي إذا وقعت أنا برزقي بتصير إلي، وبعدين أنت مستعي هون ما تقوس إلا الله يساعد العصافير آخذ روح. عيني عمجو، أنا أوقات يا بتعطيني عصفورتي يا الرزق كله باخذه منك. ها يعني أنت أوقات؟ إيه. بتفتح علي دعوة؟ إيه. وبتاخذوا لك كل هالرزق؟ لك كلسونك بلا باخذه. ها اعطيني عصفورتي. بقى تعطيك وقتك. عيني يا حبيبي، نحن هون بالدعوة أم نحل الموضوع. نحن ايش كم بنحل بتعرف؟ بعرف. أنا بضربك ثلاث لطات وأنت بتضربني ثلاث لطات، اللي بيوقف على الإجر هكا بياخذ على العصفورة بيروح، تمام؟ لك هذا ختيور يضربني 60 لقطة، شو يعني؟ انت لبطتك شو يا ختيور؟ هلك تعلمك أنا وقفت شو. ايه تمام. تمام، عشت أنا صاحب الأرض، أنا لازم أضربك قدام الكل. يلا قابول. لكن هون زارع بقدونس، تعال هون هاك الحلة. يلا. شو حاضر؟ ايه حاضر، دقة بس احط البطيخ. عيب بعدها تتقلي يق ولا شق اغلاطي ما فيها. لا بدي تقول لي يق اغلاطي، يق اغلاطي. إلك حاضر؟ ايه. انت عملتني خرا هلا خسراني، انا بدي اعلمك وقف. ايوه. دقة يا ابو خي دقة. والله لشو ما تقتليني هالقتل لشي يعني الم لك الم لك سلق هدمي يا اخي. خذ العصفورة وروح. تمام انا ابغى بدي العصفورة. الله يلعنك انا عصفورتك يا بنت. خذ منطقتك لا تنسيها. منطقتي يا بنت. قلقيرة كيف دهنتو تشوب الخرا.